السلام عليكم. قبل كم يوم صار معرض مال عرض ازياء بالعراق، فخلينا نشوف ايش عرضوا الجماعة. يعني شفت انا حاليا عرض ازياء يا اخوان، هاي شوفوها قبالكم يا اخوان، تشبه عودة الماسحة، ترى ماكو فرق، هي حالها حال عودة الماسحة يا اخوان. هذا جاي اشوفه مو عرض ازياء، لا والله، يعني هو هذا جسم شرفك ايش لابسه يا اخوان؟ عودة ماسحة صابغينها ازرق من الاخير. هسه عفونا من الخفيف وخلينا ندخل بالثقيل، فشوف له هذا المقطع. What بعد شكو طلعيه اصلا، يعني ما ضل شيء، ما ضل. يا اخوان اقسم بالله طلعت شو اسمه، بس ركز يا اخي، والله مو انا، بس هي تعرض بروحها. Let's go يا اخوان، خل نشوف المصيبه والمقطع اللي وراه. شلونه يا اخوان؟ Rad, but he spank me when I get bad. I'm in LA, Rodeo Drive. I'm in New York, Madison Ave. I'm a Barbie girl. يا اخوان حاليا هاي اللي قبالكم لابسه سلفون مال طباخ وجايه، اي والله سلفون مال طباخ. Rad, but he spank me when I get bad. I'm in LA, Rodeo Drive. I'm in New York, Madison Ave. I'm a يا اخوان هو هذا العراق اللي اراد يتطور، مثلا يعني شنو بيمن يتطور؟ شنو نلبس؟ يعني نسوي عرض ازياء، عرض ازياء يا اخي، يا ريت اجساكم الساعيد، الملابس جاي تلبسونها بها حاف، وحده لابسه برده، وحده لابسه سليفون، وحده كأنها عوده مال ماسحه. احتفاليه بسيطه نهايه المقطع، شويونه.